اوي من جمال بحث عن بغداد، كرة خطيرة، بغداد راح، بغداد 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 راحت عالية، طلبها في العمق، هايلة من ملعبه في اتجاه. هذا هو. والحمد لله راه فرحنا، فرح عكادش فرح. نشكر القناة تاع المبادرة الحسنة ويعني المجهود الجبار، كذلك هذا بالماضي، هاي بالماضي معايا صغيرة بالماضي، وحنا نشكروا جمال بالماضي يعني اللي كما قال كل العباد هذو درنا فريقين، حنا نقولوا ماشي درنا فريقين، حنا فرحنا 43 مليون جزائري، وهذه مدينة عين تادلس انجبت يعني انجبت الشيوخ، امثال الشيخ الجيلاني، امثال الشيخ التواتي، يعني كل هذو جمال بالماضي حنا نشكروه جزيل الشكر. ونعطيكم واحد الفكرة صغيرة، البنات هذو نتاوعين من داو 5 ميداليات ذهبية، النهار اللي داو فيه الميداليات جاب بالماضي تسلم الفريق الوطني، هذه بشرة خير. ونعطيكم ان شاء الله يعني نتيجة اليوم نتيجة ثقيلة، نتيجة ثقيلة ان شاء الله باذن الله تعالى، يعني اداء اللي قدموا به اداء رائع جيدا، ونشكر اللاعبين ونشكر على راسهم الطاقم الفني وراسهم يعني جبل بالماضي، نشكر العائلة الكبيرة تاع جبل بالماضي والشعب الجزائري ان شاء الله يكون مساند قوي للفريق الوطني وهذه الشخصية الفذه. يعني ça va اليوم لعبوا les joueurs تاعنا contre Côte d'Ivoire وصافت الحمد لله وفرحونا، ونشكر كاع اللاعبين اللي شاركوا في هذه المباراة، ونشكر جزير الشكر لجمال بالماضي اللي هو من العائلة تاعي، ونقول له باللي فرحت كاع الشعب الجزائري، وزعما اللي فرحتهم بزاف المدينة تاعك وهي عين تادلس. ومرحبا بقناه شروق في منزل عائلة بالماضي. احنا على كل حال هذا جمال بالماضي كنا نعرفوه من كان لاعب، وكان لاعب كبير، ودروك وصل وين وصل ناخب وراه مشرفنا. وعين تادلس كما تعرفون فهي معروفة بالشيخ الجيلاني عين تادلس رحمه الله، كي تقول عين تادلس يقولوا عين تادلس الشيخ الجيلاني، دروك من نقولوا عين تادلس يقول لك بالماضي، وهذا شرف عظيم. جمال في كل مرة عندما يزور العائلة فيجي عندنا ويجي هنا عنده عمته هنا، عنده خالته، ويقطن بوالديه، يقطنوا بمدينة مسغالم في مونبليزير. ولهذا هذا الولد ربي نصره وربي عطاه وصبح حتى صنع لنا فريق. احنا من 1914 ما كانش عندنا فريق، كان فريق ضايع، وجاو عدة مدربين وما نالوا حتى شيء. وبالنسبة بالكمية باللاعبين اللي كانوا في الاول بقاو ما عدا زوج ولا ثلاثة جد صغار، والله يعطيه وعرف كي يمشيهم وعرف كي يمشي معاهم ويعتبروه كاخ، ما هوش مدرب. احنا شفنا في المدرب مدرب اللي strict يخافوا منه، هو ما شاء الله تصيبوا يلعب معاهم، يعنك فيهم، يمشي معاهم، وهذا حاجة من عند الله ماشي من عند العبد. ونتمنى النصر على النصر. الحمد لله رانا وصلنا لما ما كانش كان واحد يقرب المبلغ هذا نوصلوه. وكما يقول لك جمال ماهوش بالماضي وماهوش وداعية جمال والجزائر مشرف الجزائر كاملة. 1 2 3 viva l'Algérie, continue comme ça.